السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني الكرام، المرة اللي فاتت حكينا أو ذكرنا مقدمة في الشبكات، وحكينا إنه كيف الواحد ممكن مثلا يعمل شبكة أو للناس اللي حابة يعني تدخل في المجال هذا. وذكرت لكم بعض نقاط أو الأساسيات للناس اللي بدها تحب تبدأ تشتغل في الموضوع هذا. اليوم إن شاء الله حنبدأ أول درس في سلسلة الشبكات البسيطة زي ما أنا مثلا سميتها. وأول درس نبدأ فيه هو ال RG45 والكوابل. أو بالأصح ركز أنا على موضوع ال RG45 واللي هي اللي بتحكوا لها أنتوا أو بيحكوا لها أصحاب الشبكات الأرجية. هعطيكم اليوم فكرة عن الأرجيات وأنواع الأرجيات والكوابل، وهعطيكم فكرة إنه كيف طريقة عمل الأرجية هاي بالضبط، وكيف طريقة كبسها وأنواع الكبس. أول حاجة إحنا ممكن نبدأ فيها اللي هي كبس الأرجي 45. الكبس نوعين، في كبس بسموه الكبس المعكوس، تمام، وفي كبس مباشر. الكبس المعكوس بيعتمد على انك تعكس لونين في كل جهة. هحط لكم صورة حاليا. الصورة هذه حتكون بتوضح كيف نظام الكبس المعكوس. خلينا نحكي على عدد الأسلاك اللي بيشتغل عليها الإنترنت. كل كوابل الإنترنت غالبا بتكون عبارة عن 8 أسلاك أو 8 خطوط في الكابل الواحد. الإنترنت فعليا ما بيشتغلش على 8 خطوط، هذه المعلومة يعني ناس كتير بتجهلها. في كتير ناس مثلا بفكروا إنه 8 خطوط أساسيات، بمعنى إنه لو انقطع خط ممكن يفصل الإنترنت. الإنترنت بيشتغل فعليا على 4 خطوط أساسية. وغالبا في الترتيب العالمي للألوان بكون اللون اللي هو الأخضر والأخضر أبيض، وهدول بيكونوا ملفوفين طبعا مع بعض، والبرتقاني أبيض. هدول الأربع خطوط هن اللي بيشتغل عليهن الإنترنت، تمام. في الكبس المعكوس بكون عندك لونين أو خطين بودوا إنترنت أو برسلوا بيانات، وخطين بيجيبوا بيانات اللي هن خطين موجب وخطين سالب. عشان يكونوا الناس في الصورة يعني، أو حدا يقول لك مثلا ما إحنا طول عمرنا بنكبس أرجيات ولا عمرنا سمعنا بالكلام هذا. فكرة الكبس المعكوس هذه كانت دارجة زمان لسبب إنه أنت لو بدك تشبك جهازين كمبيوتر في بعض، تمام. لو شبكة الكابل العادي أو الكبس العادي، كابل مكبوس كبس عادي في جهازين كمبيوتر مع بعض، ممكن يعمل شورت أو يعمل مشاكل في الجهازين، تمام. بينما في اليوم يعني كروت الشبكة تدعم الميزة هاي، إنه أنت لو شبكت كابل جهازين كمبيوتر في بعض بشكل مباشر، كارت الشبكة نفسه بنظم الخطوط الداخلي والخارجي له، فبيعرف إنه هذا مثلا الخط داخل وهذا خارج، تمام. وهذا طبعا امور تكنولوجيا او تطور تكنولوجي، انا طبعا ماليش علم فيه، يعني انا بس الي اني اشرح لكم الفكره واشرح لكم كيف طريقه العمل. فعندك خطين برسلوا بيانات او برسلوا حزم الانترنت، وخطين بيستقبلوا، تمام. فانت مش معقول الخطين اللي برسلوا تروح مثلا شابكهم في نفس الخطين اللي في الكمبيوتر الثاني هن نفس اللي برسلوا. مش معقول الكمبيوترين يرسلوا بيانات في نفس الخطين، ومين اللي حيستقبل في الاخر؟ فإشي طبيعي بدك تعكس، يعني بدك تخلي مثلا الاخضر والبرتقاني فرضا في الخط هذا، مثلا لو كانوا برسلوا في الخط الثاني تشبكهم في المكان اللي بيستقبل فيه الجهاز الثاني. برمزوا للإرسال بالتي اكس أو التي اكس ريت اللي هي معدل الإرسال، تمام. والاستقبال برمزوا له علميا بالار اكس ريت اللي هي معدل استقبال البيانات، تمام. عندك احنا حكينا 4 خطوط اللي بيشتغل عليهن الانترنت، عندك خطين تي اكس وخطين ار اكس، تمام.
الخطين التي اكس واحد فيهم موجب واحد سالب، واحد برسل اشارات موجبة واحد سالبة. طبعا احنا لما ندخل في عالم الكمبيوتر كعالم تقني الكتروني، هو الكمبيوتر بيستقبل مجرد اشارات كهربية. تمام، فعشان هيك احنا بنحكي انه خطين موجب وسالب. هي المعلومات اللي بنشوفها احنا على الكمبيوتر كلها عبارة عن اشارات كهربية، وطبعا الجهاز بترجمها وبطلع لنا اياها على الشاشة إلى آخره. المهم، فعنا احنا خطين تي اكس إرسال وخطين استقبال. زمان زي ما حكينا ما كانش كروت الشبكة ما كانتش تدعم التنظيم في الخطوط هذه، فكان لازم انت اذا بدك تشبك جهازين كمبيوتر في بعض ما بنفعش الا تكبس الكابل بالطريقة المعكوسة. بمعنى انك بدك تعرف كيف تخلي اللون هذا تكبسه وين في الجهة الثانية في الكابل عشان ايش تقدر تشبك هذا جهازين الكمبيوتر في بعض. بينما في الايام هذه يعني ما فيش حاجة للكبس، هذا الكل بيكبس. طبعا الطريقة الفعلية او العادية للكبس بتكون بانه الاربع الوان في الار جي هذه لازم يكونوا في نفس المكان في الار جي الثانية، وخلص. يعني كارت الشبكة لو انت شبكتها في سويتش عادي، ولو شبكت كمبيوترين في بعض لحاله كارت الشبكة بنسق وبوفق ما بينهن عادي، ما فيش اي مشكلة. تمام، بس هذه طبعا حطيتها للعلم. هحط لكم هلا صورة لطريقة الكبس المعكوس. طبعا انتم مجرد بتشوفوا الصورة هتفهموا. قلنا التي اكس ريت او التي اكس، هذا اسلاك التي اكس اللي هي اسلاك الارسال، واسلاك الار اكس اللي هي اسلاك الاستقبال. لو شبكنا مثلا في الجهة هذه تي اكس، لو كبسناها لازم نكبس هذا في الار جي الثانية، نكبسهم الخطين نفسهم في مكان الار اكس اللي هن في مكان الاستقبال تبع الجهاز الثاني. فهذه ايش الطريقة المعكوسة. وطبعا الطريقة الالوان اللي بيشتغل عليهن الانترنت في ترتيب الالوان بكون دائما الاخضر والبردقاني. وليش احنا حددنا الاخضر والبردقاني؟ طبعا هذا الاشي انا هشرح لكم اياه لما اجي اكبس الارجية، او حورجيكم اياه نظري كمان شوي. المهم عندنا احنا في الاسلاك الرديئة الانواع الرديئة في الاسلاك ايش بسووا عشان يرخصوا ثمن السلك؟ بخلوا الاربع اسلاك اللي انا حكيت لكم عنهن اللي هن البردقاني والبردقاني ابيض والاخضر والاخضر ابيض، بيعملوهن صبة نحاس. طبعا جودة السلك بتأثر على كل حاجة، على معدل نقل البيانات وطول المسافة اللي ممكن ينقل فيها البيانات السلك والأمور هذه. تمام. عندكم الأربع أسلاك اللي هن الأخضر والبردقاني اللي أنا حكيت عنهم، الأخضر أبيض والبردقاني أبيض، هدول بيعملوهن نحاس، وبيعملوا الأزرق والأزرق أبيض والبني والبني أبيض بيعملوهن حديد. هذا في الأسلاك الرديئة. فأنا لما أجي هلا أكبس لكم بشكل عملي حورجيكم إنه البني والبني أبيض حيلقطهن المغناطيس. هذا بس إثبات لإيش؟ لأنه في الأسلاك الرديئة بكونوا هدول حديد فبنفعوش للتوصيل. فلو أنت حطيتهن في المكان اللي بيجوا فيه الأسلاك الأساسية لإرسال الإنترنت وخبصت يعني في الأرجية، رتبت الألوان على كيفك، فهذا ممكن يخلي السلك ما يوصلش. يعني في الأسلاك الحديد هذه أبصري بيوصل بالكتير يمكن متر أو 2 متر، الكابل بعدها بيبدأ يفصل أو بتبدأ مشاكله. أو ممكن يعني ممكن إنه يوصل له مثلا 20 متر. ما أنا بصراحة يعني ما جربتش هذا بشكل، ما اختبرتوش يعني بشكل دقيق، لكن هو في التوصيل مش هيكون تمام في الأول وفي الآخر. يعني عندك في الأسلاك اللي نوعيتها جيدة أو ممتازة بكونوا كل الأسلاك 8 أسلاك نحاس. فهون ممكن ما تفرقش معك الترتيب، بس الأفضل إنك دائما تمشي على ترتيب الألوان أو تتعود على الترتيب العالمي هذا اللي كل العالم تقريبا متفق عليه وبيشتغل عليه، إنه الأربع أسلاك الأساسية اللي حيشتغل عليها الإنترنت لازم يكون لونها الأخضر والبردقاني. تمام. طبعا الأخضر أبيض والبردقاني أبيض. نرجع لموضوع إيش؟ الثمان أسلاك والأربع أسلاك. ليش كابل الإنترنت غالبا أو دائما بيكون إيش 8 أسلاك؟ في شركات صنعت بعض الكوابل من الإنترنت بتكون 4 خطوط مش 8 خطوط.
طبعا هذه بس إيش؟ بس لعمل الإنترنت. معظم أصحاب الشبكات أو أغلب أصحاب الشبكات عشان صاروا يتعاملوا باللاسلكي صاروا يفهموا فكرة إنه السلك لما لازم ينكبس 8 أسلاك عشان يوصل كهرباء. في أجهزة لاسلكية بتشتغل أو بتاخد كهرباء عن طريق كابل الإنترنت. فطبعا حتى لو كان الأسلاك هذه أو البني والأزرق لو كانوا حديد، إشي طبيعي مش هيوصلوا كهرباء للجهاز اللاسلكي بشكل جيد. فعشان هيك يعني الأسلاك هذه الثمان أسلاك انوجدت عشان إيش؟ عشان توصل كهرباء فيها للأجهزة هذه. تمام، لأغراض زي هيك يعني أغراض إنه مثلا هتحتاج إن أنت في توصيل الكهرباء للجهاز هذا. مش هدخل أنا في موضوع مش هدخل يعني مش هتعمق في الموضوع هذا، لأنه هذا موضوع تاني. إحنا خلينا في موضوع الأرجي وكبس الأرجي والطرق تبعته. بس هذا للعلم يعني عشان الناس تعرف ليش 8 أسلاك. عشان إيش؟ عشان في مثلا أجهزة إنترنت أو أجهزة شبكات بتشتغل برضه عن طريق الكابل. يعني مجرد ما تشبك الكابل فيها ما فيش حاجة إنك تشبك الشاحن في الجهاز نفسه، بكون في معاه قطعة بتنظم الموضوع هذا. إن شاء الله حتكون في الشروحات اللي جاي حتفهموا الأمور هذه أكتر، أو اللي مش عارفها يعني حيعرفها بشكل أكبر. هحط لكم هلا صورة بتوضح الألوان، ترتيب الألوان في الأرجي كيف بده يكون. وهحط في الصورة نفسها بتوضح ترتيب الألوان في الكبس العادي والكبس المعكوس. طبعا الصورة اللي جاي هذه فيها إيش؟ هتشوف أنت أسلاك ألوانها متغيرة أو مبينة إنها يعني معكوسة. اللي على اليمين هي الكبس المعكوس، أو الوجهة اللي على اليمين في الصورة، الجهة اللي على اليمين هي طريقة الكبس المعكوس، والجهة اللي على الشمال هي طريقة الكبس العادية. وهذا ترتيب الألوان فيهن من البني لحتى الأخضر. الصورة اللي هحطها هلأ كمان برضو بتوضح نفس الطريقة، هتوضح لكم الألوان كيف بتترتب في الأرجية في الكبس العادي. تمام. هي الصورة. بالنسبة لأنواع الأرجية، في أنواع من الأرجية حديد، من الأرجي 45 هذه في أنواع حديد، أو بالأصح مش كلها هي حديد بتكون، على الأغلب بتكون بلاستيك ومن برا مبطن الحديد أو عليها معدن الحديد. تمام. في ناس هتستغرب إنه ليش يعني مثلا الحديد وهيك. هي الحديد أغلى نوعا ما شوي. أنا مش مكان اليوم ما كانش يعني متوفر عندي منها، فمش هعرف أورجيكم إياها. هحط لكم صور في آخر الفيديو، صورتين أو 3 صور عن الأرجيات تشوفوا البلاستيك والحديد. وبنفس الوقت هلأ في طريقة الكبسة العملية حتشوفوا الأرجية البلاستيك انتو، وحكبس لكم إياها. الحديد فايدتها إيش؟ إنه في أجهزة مثلا لاسلكية أو أجهزة بتكون كارت الشبكة أو المدخل تبع كارت الشبكة نفسه فيه مبطن برضه بحديد. هذا ليش؟ في أسلاك إنترنت بكون جواتها في سلك خارجي برا الأسلاك الأساسية تبعت الكابل. طبعا الخطوط ال8 خطوط بكونوا مبطنين إيش؟ بمادة البلاستيك عشان ما يصيرش في بينهم شورت. في سلك بكون خارجي معرة ما فيش فيه وما فيش عليه بلاستيك. هذا السلك في ناس كتير يعني بهملوه أصحاب شبكات. فايدته إنه دايما أو 90% من أصحاب الشبكات بيعانوا من البرق. البرق لما بصير بضرب الكابل، أنت بتكون معلق مثلا كابل بنضرب عندك السويتش، تستغرب أنت بتقول لي السويتش مثلا حطه جوا البيت إيش اللي ضربه؟ هو اللي ضربه مش السويتش اللي انضرب، البرق بكون ضرب الكابل من فوق السطح، والضربة تحت البرق بتمشي مع الكابل لحد ما تصل لكارت الشبكة أو للجهاز السويتش اللي انت حاطه أو جهاز اللاسلكي، وبتضرب لك المدخل تبعه.
لأنه بكون مثلا يمكن أقل برق تصل 2000 ل 4000 فولت. عرفت كيف؟ فحتحرق على الآخر يعني. فهذا السلك الخارجي بينقل الكهرباء تاعت البرق أو الأيونات هذه تبعت البرق، بينقلها وبوديها لوين؟ بوديها للأرجية. لأنه بما إنه خارجي أنت طبعا حتقصه حتطعجه زي هيك. حورجيكوا كيف الكبس حتطعجه لبرا السلك هذا. وإشي طبيعي لما تكبس الأرجية حيحتك في المعدن اللي عليها. لما تدخل أنت الأرجية هذه وتشبكها في المداخل بتاعت الأجهزة اللي فيها أرضي، يعني في أجهزة فيها منها وفيها بكون الأرضي. تمام. بروح إيش بتوصل السلك هذا بالخط الأرضي، فبضل الجهاز إن شاء الله سليم يعني، ما بضلوش البرق وهيك. إلا في حالات نادرة يعني ممكن يكون في غلط في التوصيلات أو إشي، بس هذا هي فايدته يعني. هلأ هحط لكم صورة. هذه صورة اللي هحطها للأرجيل الحديد، الصورتين اللي بعدها للبلاستيك حيكونوا الأرجيات البلاستيك. وهلا حبدا لكم يعني ايش طريقة الكبسة العملية ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إخواني. هاي السلك هذا نوعيته رديئة. السلك طبعا لونه سكني لكن داكن جدا. وهذا السلك سكني فاتح، هذا نوعيته ممتاز السلك. حورجيكم هلا أول إشي الفرق بين السلكين. هذه بتريحك، بتلاقيها مرات مع المكبس. بتنباع مع المكابس، في أنواع مكابس بتيجي معها. آه، هذه بتحطها زي هيك، هيها تحطها زي هيك مثلا. تمام. بتلفها لفتين ثلاثة. معلش انهزت الكاميرا. بتلفها لفتين ثلاثة أربعة زي هيك لحد ما إيش، ما تشوف إيش السلك لحاله انفصل. طبعا الشفرة بعيدة أقل من ملي عن هذه، عن البلاستيك، فمش حتصل يعني الشفرة مهما لفيت فيها مش حتصل لعند الأسلاك وتجرح لك إياهن. تمام. هذا السلك اللي نوعيته رديئة. طبعا هي ما فيش فيه جوا حاجة تدعم غير ايش شوية الشعر هدول. عشان تكونوا في الصورة انا قلت لكم انه الانواع الرديئة بكون فيها البني والازرق حديد، بينما الاخضر والبردقاني بكونوا نحاس. هذا مغناطيس. طلعوا لاحظوا كيف المغناطيس ايش بلقط السلك، مجرد ما قرب عليه بلقطه. تمام. شايفين كيف؟ هذا ايش هذا البني. شايفين؟ ها حتى ايش عشان أأكد لكم. ايوه شايفين؟ هي ارتفع السلك معاه. طبعا الأخضر والبردقاني مفيش، ها نحاس. بس ايش الأزرق هيو لقطه، والبني لقطه. ايوه تمام. هذا النوعية السلك نوعيته ممتازة. هاي قشرناه. تمام. طلعوا النوعيات الممتازة، طبعا تستاهل حقها، بتكون أغلى شوي. هذا آه هذا لما حيجي يوم يمكن أشرح لكم شوي عن الأسلاك، حأقول لكم إيش فايدة هذا. يمكن في ناس كتير بتجهله يعني. حتى طريقة اللف تبعت الأسلاك، الشكل اللولبي هذا اللي ملفوفة فيه الأسلاك هذه بتخفف من نسبة التشويش والأمور هذه. عشان ما حدش يقول لي مثلا فيش تشويش بالأسلاك، لا كل إشي فيه تشويش. هذا السلك الأرضي اللي أنا حكيت لكم عنه بكون معرة، هذا عشان إيش يسحب البرق. هدول طبعا في الكبسة الأرضية مش حيفيدوك يعني، هن فايدة للسلك بشكل عام بطوله. تمام. بس في الأرجية ما بفيدوك. هذا السلك بتقص نتفة منه
في حال انك بدك تكبس ارجية حديد وبدك تشتغل رسمي، بتخليه متني ايش زي هيك. تمام. عشان تكونوا في الصورة برضو، هاي ايش المغناطيس ما بلقطش بالمرة البني ولا هذا الأخضر، عشان نوعية السلك ممتازة. هاي ما بلقطوش، ما فيش على الفاضي. نوعية السلك ممتازة فما بلقطوش المغناطيس. طبعا الترتيب بكون زي ما احنا حكينا، ترتيب العالم اللي هو بيبدأ بني أبيض. تمام. بعد ايش بيجي الأخضر سادة، هيو أخضر. بعديها بيجي الأزرق أبيض والأزرق. تمام. بعديها بيجي الأخضر أبيض، هاي الترتيب. تمام. بعديها بيجي إيش أخضر أبيض بردقاني، بردقاني أبيض. هذا هو الترتيب العالمي للأسلاك اللي إحنا إيش لازم نشتغل عليه. تمام. طبعا أنا بعمل زي هيك على أساس إني أخليهن مستوى واحد كلهن. بتخلي المسافة تقريبا بعيدة عن الأرجية ما يقارب الأكثر من نص سنتي بشوي، حوالي 6 7 ملي. تمام. بتقص إيش الشفرة تبعت المكبس عشان يصيروا كلهم مستوى واحد. بعدها بتدخلهم بالترتيب في الأرجية، حيضلوا ماشيين لأنه في إلهن مسارات معينة بمشوا فيها بالأرجية. تمام. هاي إيش فاتوا. تمام. بعدها بتحطوا في المكبس الأرجية، وبتضلك شادد على الأسلاك عشان على السلك، عشان إيش يضلوا الأسلاك واصلين لآخر الأرجية، تضمن إنه ولا سلك يطلع لبرا أو يرجع لورا. عشان إيش عشان الكبس يكون سليم. هاي بتقص زي هيك وخلاص. تمام. هذه الأرجية صارت إيش جاهزة عنا. شكرا كتير، وبتمنى يكون الفيديو عجبكم وأكون فدتكم فيه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.